نجلس مستقيمي العمود الفقري، نغمض العيون، نراقب التنفس شهيق زفير، بالشهيق نأخذ النشاط والطاقة لكل الخلايا، لكل وجودنا الكوني. بالزفير نسترخي، بالشهيق عم نرفع النظر واحنا بحالة اغماض عينين لنقطة نور بين الحاجبين، زفير استرخاء، ونسبح مع هذا النور في فضاءات الوعي. لقد كنا معه دوما لكن مرور الأيام فصلتنا عنه على الدوام، حتى إذا ما برق برق من سماء الوعي، من سماده النفس، مرت على الجبين ذكريات وجودنا ولمحات منه تنفي منا هذا الوجود. زاده يكفينا، لكن الأنا فينا تريد المزيد من الزاد. نوره ينير لنا الدروب، لكن الأنا منا تصر على العيش في درب محدود. وعيه أبدا يكفينا، لكن الأنا لا تريدنا إلا بوعي أناني محدود. الفكر يتسع ويتسع ويتسع، يجذبنا الاتساع، لنصبح بعقل شامل لا يمكن أن يتحدد بفكر محدود.
الله يجذبنا بقوة محبته، لكن عواطف الأنا سرعان ما تجذبنا لمحبة من يموت. عوالم جنانه تلوح في الأفق القريب، لكن ارتباطات الأنا في أرضنا تحجمنا في جحيم الوجود. صمت مهيب في عمق سكون محيطه اللانهائي، يجعلنا نسبح بلا حركة ونسبح بلا كلام. لكن معتقدات الأنا تهوي بنا لهاوية جذب الآخرين لما نظنه بأنه الحق. صمت اللسان همس الربوبية بداخلنا، صمت اللسان همس الربوبية بداخلنا، والأنا فينا يريد منا الكلام. بصمت الصمت نشعر بهمس خطوه على نفوسنا، لكن الرغبات منا تريدنا أن نصبح ثرثارين بحضرته. جماله مشرق من داخلي، لكن أنانيتي تريد مني إظهار الجمال. سره باهر غميق في عمق الوجدان، لكن أنا الانفصال تريد مني الحديث عنه.
همسه خفي ينبثق مني يتناوج عبري، أتناغم معه فأصبح بلا وجود، لكن الأنا مني تريد مني موجة مفصولة عن عمق المحيط، فيتناوج الفكر على سطح الوجود الظاهر، وأحدث أحيانا أعاصير وقد أخلق موجات مدمرة، وتستمر الحياة، حياة الخلود لمن سبر عمق المحيط، وحياة ضمن حدود تستمر على سطح المحيط الظاهر بموجات فيها دوام الولادة، موت ولادة موت ولادة موت، إلى أن تفنى مني الحياة، فأعي أني لست بأنا منفصل، لكني بالعمق معه أبدا متصل. يا نعيم الواصل. شهيق ونحن مركزين على منطقة النور بين الحاجبين، ننهل من وعيه الأحدي، الزفير نجعل كل الأفكار، كل الضجيج والمشاعر ومناطق الألم في جسدنا الروحي أو المادي يذهب أو يبقى لا يهم، نركز على نقطة النور مع الشهيق، نردد همسا هو مع زفير، نسفر الأنا هو أنا هو أنا، إلى أن تذوب ثنائية الهو والأنا لأصبح أنا هو، تصبح الأنا هو، ولا في الوجود غيره ولا وجود لأحد سواه، أنا هو، من أنا، أنا هو، من أنا، أنا هو، من أنا، أنا هو.
ويذوب الأنا مني لأصبح في بحر الهو والذي يفنى يشاهد أسراره وجمال خلقه وكل الوجود. ناخذ شهيق بقلب منفتح على الحياة، زفير وعين مركزة على أحدية الذات، شهيق بتفتحات قلب الوجدان، زفير بنور العرفان، شهيق وتشق قطعت الصدور من عمق الإيمان، زفير متصل بنور حبل اليقين، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللي بحب يستمر مع هذا الوعي الساكن في عمق الأزل بيقدر يستمر، واللي بده يخرج من الحالي بيقدر ياخذ من جديد شهيق، بيشعر بوعيه الجسدي من جديد، زفير يتخلى عن كل المخاوف والهموم والأحزان والارتباطات، شهيق بيشعر بوعيه الجسدي أكثر وبيشعر بقوة الإرادة العليا من خلال وجوده في جسد مادي، مع الزفير تارك لكل الرغبات والأهواء والتعلقات والروابط، شهيق بنفتح عيوننا بهدوء، الزفير ونحن من داخلنا نثبت وعينا عليه بالرغم من وجود وعي الحواس، متمنين السعادة وصدق الإحساس لكل الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.